السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا مزيانين. اليوم جيتكم بفيديو جديد. كيف ما كتشوفوا فيديو هذا النهار عباره على وصفات بالنسبه للعشاء، يعني كنحيروا بزاف وما كنعرفوا من نوجدوا العشاء. اليوم جبتكم بهاد الوصفات اللي كنديرهم انا العشاء، كيجيو بنان والوليدات كيحماقوا عليهم وفي مقادير اقتصاديه. نتمنى يعجبوكم هاد الاقتراحات، ويلا هو نبداو الفيديو ديالنا. غادي نبداو باول وصفه اللي هي الباستيشيو. كنحتاجو في هاد الوصفه ديالنا الفريت اللي كنكونوا قليناهم من قبل. انا رشيت عليهم واحد جوج ديال البيشاميل هكا من بعد ما هو كان سائل. وعندنا هنايا لا دانت فيمي، وعندنا الفرماج ديال السندويتشات مقطع طريفات طوال، وعندنا الفرماج حمر. من بعد ما كنقليو الفريت وكيف قلت لكم رشيت عليه واحد شويه ديال البيشاميل، غادي نضيف عليه هذاك لادان فيمي ديالي كامل. الا كان عندكم نتوما حتى الصدر ديال الدجاج، يعني نتوما شنو بغيتو. المهم انا مره كنديرو بالصدر ديال الدجاج، كنقليه مع شويه ديال الابزار والملحه والزيت. وشي مرات كيف ما دابا كنديرو بهاد لادان فيمي. صافي كنبقى كنستف هذاك لادان فيمي ديالي وهاد الفرماج غير على شكل عشوائي، وكنديروا لهم من بعد ما كنستفوا هادشي كامل. كيكونوا موجدين البيشاميل كيف ما كتشوفوا. كنحاولوا ما امكن نخليوها ثقيله، يعني تكون ثقيله شويه على هادي. انا ما صراحه ما تقلتهاش، طفيت عليها وقلت غادي تجمد ساعه، بقات لي سخونه. صافي غادي نخليوها نسرحوها ونضيفوا عليها الفرماج وندخلوها الفران غير حيت كلشي طايب، غير يدوب ديك الفرماج وتحمر. وها هو العشيوه ديالنا واجده هذا النهار. كتجي زوينه البنات. وانا درتها هذا في طاجين كبير، تقدروا ديروهم في طوجنات صغيورين. انا كنديرها هكا عائليه يعني كبيره. وكيف ما كتشوفوا من بعد ما كنخرجوها من الفران كتحمر على هذا الشكل هذا. كتجي بنينه البنات وكتوجد دغيا دغيا، يعني كتقلي غير الفريت وديك الشيء واجد. صافي كتصاوبي البيشاميل وها هو العشيوه ديالنا هذا النهار واجده بالصحه والراحه. نتمنى تجربوها وتعجبكم. وندوزو الوصفه الثانيه اللي هي الشاورما بالخضر. غادي نحتاجو في المكونات د هاد الوصفه فلفله الوان مقطعه، يعني تقدروا تزيدوا حتى الصفراء. بصيله حتى هي مشلضه هكا، كنزيدوا عليهم شويه ديال الزيت وكنديروهم فوق البوطيط شحرو. كنديروا معاهم شويه د الملحه وشويه ديال الابزار. صافي كنردوهم فوق البوطه. يلاه غير تنزل واحد شويه زعما ماشي كاع البصله تذوب والفلفله تذوب. وعاد نضيفوا عليها الخضيره ديالنا اللي هي غادي تكون كالتالي. غادي نضيفو هنايا عندي واحد الحبات ديال الخيزو مقطعين طوالين كيف ما كتشوفوا. يعني كي خاصنا نقطعوهم رقيق وما تخافوش منهم، راهم دغيا كيطيبوا. هانتوما كتشوفوا يعني نخلطوهم مع بعضياتهم. ون كيف ما شفتوا الخضره راه ما خليتهاش نزلت بزاف، غير واحد شويه وزدت عليها هذاك خيزو باش ماشي كلشي ينزل وما تبقى لي حتى حاجه. عندي هنايا واحد الحبات ديال الهيل اللي هي قاقله، شويه ديال الابزار، شويه ديال الخرقوم، شويه السكينجبير، وشويه ديال الحبات ديال القرنفل وزيت الماء. وإلا عندكم البهارات ديال الشاورما حتى هما زيدوهم كيجيو بنان. هنايا خديت صدر ديال الدجاج، ضفت عليه شويه الملحه، شويه الابزار، وشويه الخل، وشويه ديال الثومه محكوكه. هنايا صافي خديت واحد القرعات هكا قطعتهم حتى هما طوالين. وغادي نضيف عليهم هذاك لادان ديالي ولا صدر الدجاج اللي خليته ترقد واحد شويه باش يجي بنين. وهنايا من بعد ما طابت لي الخضيره ديالي كامله، صافي كناخذ العيش ديالي وكنسرح فيه هكا شويه ديال الخضره مع ديك سويه مع شويه ديال الصدر ديال الدجاج. كت كتجي غزاله يا البنات ومذاقها فن وتا الدراري كيحماقوا عليها. انا بنتي راه ما كتعجبهاش الخضره، ولكن هذه حماقت عليها. كنتمنى ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. راها كتوجد دغيا دغيا وكتجي على هذا الشكل هذا. المهم تقدروا تسدوها بحبه ديال القرنفل وبالصحة والراحة.
والوصفه الثانيه ديالنا اللي هي شليضه نقدروا نقدموها في الغداء ولا كيف ما نقدروا نتعشاو بها، لان فيها شويه ديال الخضيره. المهم خديت هنايا واحد الكميه ديال الرز اللي كنت سلقاها، وزدت عليها واحد الحبه ديال البصله مقطعه رقيقه كيف ما كتشوفوا. ضفت لها هنايا واحد العلبه ديال المايس، وقبضت واحد الحبه ديال المطيشه قطعتها مربعات صغيره، والخس حتى هو مقطع رقيق رقيق بزاف، واحد الحبه ديال البيضه ولا جوج مسلوقين حتى هما مقطعين معاها. كنضيفوا لها شويه ديال الملحه وشويه ديال الابزار، قزبر ومعدنوس مقطعين، ولا تقدروا ديروا غير معدنوس بوحديتو. وكنضيفوا لها واحد العلبه ديال الثوم ونخلطوها بلا مايونيز، كتجي بنينه وكيحماقوا عليها الدراري. والوصفه الرابعه ديالنا اللي هي هاد الشلاضه هادي، كنحتاجوا لها واحد الكميه ديال البربه مسلوقه ومحكوكه. تقدروا ديروا شحال ما بغيتوا على حسب الافراد العائله. وعندنا خيزو اللي حتى هو مسلوق ومحكوك. وعندنا هنا واحد الحبات ديال البطاطا اللي هما مسلوقين، ضفت لهم شويه ديال الزبده الملحه وشويه ديال الابزار. غادي ناخذ هذيك الحبه ديال البطاطا ديالي وهما سخانين، غادي نمعسهم مزيان باش هذيك الزبده كتذوب. وان فوا كنمعسوها وهي سخونه كتعطينا الطعم، ما كتبقاش الاستيك دغيا، يعني كتجي معوسه مزيان مزيان، ما كيبقاش فيها الفتيتات. صافي غنضيفوا لها شويه ديال الخل وشويه ديال الزيت. هنايا غادي ناخذوا هذيك البربه ديالنا وخيزو، غنضيفوا لهم شويه ديال الخل شويه ديال الابزار شويه ديال الملحه وشويه ديال الزيت. يعني غادي نديروا لها العطريه اللي مولفين كنديروها كاع في الشليضه ديالنا، يعني ماشي شي حاجه اللي مولفينش كنديروها. غادي نخلطوهم مزيان باش يتجانس العناصر ونذوقوا المذاق، يعني واش خاصها شويه الملحه شويه ديال الخل ولا هذا، المهم باش تجي في المذاق مزيونه. صافي وغنخلطوهم مزيان. وغادي ناخدو هذيك البطاطا ديالنا اللي كنا معسناها في الطبسيل، غنسرحوها على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا، ونضيفوا عليه هذيك البربه ونسرحوها حتى هي فوق الوجه كامل ديال البطاطا، تجي بحالها يعني طبقه فوق طبقه كيف ما كيبان لكم في الفيديو. من بعد ما سرحنا البنات هذيك البربه، خدينا حتى ديك خيزو. انا خساره درت خيزو قليل لان كان عندي صغير، يعني ما عرفتش العبار بالضبط. صافي سرحته على هذا الشكل هذا، وكنضيفوا عليه واحد العلبه ديال الطون كنفتتوها وكنسرحوها على شلاضه كامله كامله كيف ما كتشوفوا، يعني ما نخليوش شي بليصه ما فيهاش. راه كتجي البنات غزال، انا كتحمقني هاد لوغدوف كتسطيني. المهم كيف ما كتشوفوا غنسرحوها هكا مزيان. تقدروا البنات تضيفوا هذا الكاشر محكوك، انا الصراحه ما كنضيفوش. كيف ما قلت لكم البنات انا الصراحه ما كنضيفش الكاشير، ولكن نورمالمون كيديروا فيها الكاشير. صافي انا خديت هنا واحد 3 الحبات ديال البيض اللي سلقتهم، وغادي نحكهم فوق من هاد الشلاضه هذه ديالي كاملين. وكيف ما كتشوفوا يعني كنحك هنا وهنا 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 وهنا، يعني جميع البلايص. صافي وغادي نقدموها، راه كتجي غزاله البنات وكتوجد دغيا دغيا. وكنبدلو شي شويه من هذيك الشلاضه اللي موالفين كنديروا بالروز والخضره، يعني هذه فيها غير خضيره. كيف ما قلت لكم تقدروا تضيفوا لها يعني الحاجات اللي بغيتو، تقدروا تضيفوا لها الكاشير. انا الصراحه ما كيعجبنيش وما كنديروش. صافي كيف ما كتشوفوا غادي نحك فوق منها هاد البيض هذا ديالي كامل، وغادي نقدمها بالصحه والراحه. نتمنى تعجبكم وتجربوها وتعجب وليداتكم. وإلا عجبتكم خليو لي في لي كومونتير كيفاش جاتكم في المذاق. الوصفة الأخيرة اللي هي البيتزا فليتوست. هاد الوصفة البنات ديال ليتوست انا راه كنت ديجا وجدتها انا وجهاد في القناة. الناس اللي مازال لي ما شافوش الفيديو غادي نخليه لهم في صندوق الوصف ولا غيلقاوه في الايل فوق. المهم هنايا خديت واحد الكمية ديال ليتوست، وخديت حكد مطيشة، درت عليه شويه ديال الملحه شويه ديال الابزار شويه ديال الزيت، ودرتو فوق البوطه يتشحر ليا، ودرت له شويه الزعتر. صافي دابا غادي ناخذ هاد ليتوست ديالي كيف ما كتشوفوا، وغادي ندهن لهم هذيك لاصوص طوماط. عندي هنايا واحد الحبه ديال البصله مشلضه ومشحره هي والفلفله، مع زويته شويه د الملحه شويه د الابزار. المهم ما كنشحروهمش بزاف، غير واحد شويه كيف ما كتشوفوا مازالين واقفين، يعني ولا اللون ديالهم شفاف غير واحد شويه. صافي غادي نسرحوهم فوق هاد البيتزا هادي.
وغادي نضيفوا لهم شويه ديال الطون. يعني نتوما بغيتو ديروا الطون، بغيتو ديروا الكفته، ما بغيتوش ديروا الخضره تقدروا ديروا غير الخضره، ما ديروا لا طون لا كفته. يعني لكم الاختيار في الحشوه كيف ما بغيتو. المهم انا عطيتكم الاقتراح ونتوما تقدروا تضيفوا اللي حبيتو. صافي هنا من بعد ما ضفت لها الطون زدت عليها شويه ديال الفرماج، وغادي ندخلها الفران تحمر ونقدموها. كيف ما كتشوفوا من بعد ما خرجنا البيتزا ديالنا من الفران كتجي على هذا الشكل هذا. انا هنا كنت قدمتها مع الصوبه ديال الخضره. كنتمنى ان شاء الله تجربوا الوصفات وينالوا اعجابكم ويعجبكم الفيديو. نتلاقاو ان شاء الله فيديو واحد اخر. تهلاو لي فراسكم، السلام عليكم.